عالسلامة يا جماعة، جيتكم اليوم بنوع من أنواع المملحات الراقية على الآخر اللي هي السترونة، باش نقدمها لكم بطريقة سهلة ويدوية من غير قالب، تزينوا بها طبق المالح متاعكم وتجيب بنينة وهشوشة. باش نبدا بال pâte، خديت 500 غرام فرينة، حطيت 400 غرام سميد متوسط، شوية ملح، 250 غرام زيت نباتي. باش نحط لهم شوية كركم وشوية colorant أصفر وشوية zeste de citron، حكاية شطر مغرفة، ومن بعد نبسسوها ال pâte وباش نلموها بالماء، نتحصلوا على pâte تكون بالشكل هذاك. ومن بعد باش نطيب اللحم مفروم في شوية بصل وفوحته بفلفل اكحل وملح، ومن بعد ميتي باش نضيف له شوية fromage râpé وباش نلمو بالجبن الكريمي، نخلطوه بالقدا. ومن بعد باش ناخو ال pâte نحلها في السميد المتوسط، لا رهيفه لا خشينه، ونكملوا نطبعوها، وباش نحطوا الحشو ومن بعد نسكروها بالشكل هذاك، نزلوا عليها مليح باش من بعد ما تحلش كي تطيب. ومن بعد نرجعوا نقلبوها الكعبة متاع السيترونة ونقرصوها من الجوانب متاعها باش نتحصلوا على فورمة كعبة القارص بالطريقة هذيك. ومن بعد نطيبوها على 180، لازم اللون متاعها ما يتبدلش، حكاية درجين. وكي تطيب لصقت لها في الجنب متاعها ورقة متاع حبق.